تفتيح وتبييض الأسنان الصفراء في المنزل. طريقة طبيعية لتحويل الأسنان الصفراء إلى أسنان بيضاء خالية من الجير وخالية من اللون الأصفر. كريم طبيعي أفركي أسنانك به واستعملي هذا العلاج لتبييض الأسنان كل يوم. أفركي به أسنانك لمدة دقيقتين وستحصلين على أسنان بيضاء مثل اللؤلؤ. طريقة تبييض الأسنان الصفراء في المنزل في دقيقتين. نحتاج إلى الزنجبيل الطازج، ونحتاج إلى عصير الليمون الحامض، ونحتاج إلى الملح أيضا، ونحتاج إلى معجون الأسنان. فقط هذه المكونات سنحضر بها كريم الزنجبيل لتبييض الأسنان الصفراء. أبرشي أو أبشري جذور الزنجبيل بالمبشرة. عصير الزنجبيل نضيف له ملعقة ملح، نضيف عصير الليمون الحامض، نضيف معجون الأسنان، نضع الكريم في برطمان أو في علبة زجاجية. فرشاة الأسنان نغمسها في هذا المحلول ونفرك بها. استعملي هذا العلاج لتبييض الأسنان كل يوم، هو آمن وطبيعي. سيحول أسنانك الصفراء إلى بيضاء خالية من الجيرة وخالية من الطبقة الغامقة الموجودة في اللثة. الكريم صالح للاستعمال ل4 أيام، وبعدها اصنعوا كميات جديدة.